يعطيكم العافية. اليوم رح نعمل سمبوسة بأطيب حشوة وطعم مميز وشهي. ورح نبلش نعمل حشوة الدجاج. بالمقلاة حطيت ربع كوب من الزيت النباتي وبصلة حجم وسط مفرومة ناعم. رح أضيف عليهم الملح حسب الرغبة ومعلقة صغيرة من الفلفل الأسود. رح أقلبهم ولما يدبل عنا البصل بنزل الدجاج. عندي هون واحد من صدور الدجاج مقطع ورح أضل أقلبهم لحتى يستوي عنا الدجاج. وهون بعد ما استوى الدجاج تماما رح أنزل الخضار. أنا حطيت الفلفل الرومي الأحمر والأخضر وحطيت كمان الجزر والكمية أكيد حسب الرغبة. رح أقلبهم بعدين رح أضيف ربع معلقة صغيرة من الثوم البودرة وربع معلقة من الكمون وربع معلقة من الكزبرة الناشفة. وآخر شي بنضيف معلقتين كبار من الجبنة السائلة تعطي الدجاج طعم كتير زاكي. وبنحركهم لحتى تتجانس المكونات. بعدين بنطفي النار وهيك بتكون حشوتنا جاهزة. وهلأ رح نجهز خلطة الطحين اللي رح نستخدمها لحتى نسكر السمبوسة. حطيت 3 معالق صغار من الطحين مع 3 معالق صغار من المي وبنحركهم لحتى يتجانسوا. وأكيد الكمية حسب انتو شو بتحتاجوا. المهم انه معلقة من الطحين بتقابلها معلقة من المي وهيك بيكون قوامها عنا. وهلأ رح نبلش نحشي السمبوسة. وطريقة لف السمبوسة كتير سهلة. رح أورجيكم طريقتين. إما بنحطها على الصحن وبنعملها بهذا الشكل وآخر شي بندهنها بخلطة الطحين وبنسكرها، أو بنلفها هيك بكل سهولة مثل ما شايفين بالفيديو وبنسكرها آخر شي بالخلطة. وعملت كمان سمبوسة بجبنة الفيتا ولحتى أميزها عن الدجاج عملتها بشكل طولي. وبقطع حبة السمبوسة بالنص لحتى ما تكون طبقات العجينة كتيرة عندي. ولما نحشي السمبوسة ونخلص ما ننسى نغطيها بقطعة من القماش لحتى ما تنشف عنا. وأنا إذا عملت كمية كبيرة بحطها بتبروير وبضبهم بالثلاجة وبتقعد عندي تقريبا يومين. أما إذا عملتوا كمية أكبر ورح تقعد عندكم أكتر من يومين فالأفضل تضبوهم بالفريزر. وهلأ رح نقليهم بالزيت النباتي لحتى يصير لونهم ذهبي من الوجهين مثل هيك. وهيك بتكون عنا السمبوسة جاهزة وعن جد الطعم رهيب وبنصحكم تجربوها. وإذا عجبكم الفيديو لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة وعليكم بالعافية.